يعني انا هرمشو غير بايديا، ما محتاجش انا نطحنو بزاف. بغيتو انا يبقى ليا شويه هكا يعني فيه دوك الحبيبات شويه غلاط. عندي هنايا نص عفوا البنات، عندي نص ديال الليمون، نص ديال الحليب. هنايا عندي 3 المعالق ديال سنيده، عندي خنيشه ديال الفلون ديال الفاني، عندي هنايا تقريبا 3 المعالق ديال الزبده اللي مذوبه. انا البنات هنا غادي نحتاج 2 كيسان، يعني في هذا السيترو الحليب غنحتاج فيه 2 معالق تاع سنيده، وكذلك الليمون غنحتاج فيه 2 معالق تاع سنيده. دابا ندوزو نجمعو بلاتي. اللي عندكم حتى هذا يعني اللي عندكم الكراميل وبغيتو تضيفوه في هذا البيمو هذا، وحتى هو كيجي فيه غزال رائع، ممكن تضيفوه بلاصه ديروا هكا معلقه الزبده، وفي نفس الوقت ديروا معلقه ديال الكراميل. انا دابا موجدش عندي الكراميل، فغادي ندير غير الزبده صافي. غادي ندخلها هكا بايدي نهرمجها مزيان، يعني حتى يدخل فيها هاد الزبده كامله. صافي البنات انا دخلت الزبده ديالتي كامله. دابا غادي نجيب المول اللي غادي نوضع فيه هذا البيمو هذا، وغادي نبدا نضغط عليه بهذا الشكل هذا. صافي البنات غادي نجيب كاس وغادي نبقى نضغط عليه بهذا الشكل هذا، يعني باش تثبت ليا مزيان المكان ديالها بحال هذا الشكل هكا. نبقى نضغط عليه. ديال الحليب هنايا عندي خنيشه ديال الفلون ديال الفاني، درت كيف ما شفتوا معالق جوج معالق تاع سنيده. غادي نضيف عليهم هاد الخنيشه ديال الفاني ديال الفلون. صافي غادي نردهم فوق البوطه حتى يغلاو ليا مزيان. البنات الفلون ديالي ها هو من بعد ما رديته فوق البوطه غلا. دابا غادي نجيب معلقه وغادي نبقى نخوي غير بشويه بشويه. يعني غير بواحد شويه هكا، هو سخون كيف ما كتشوفوا. صافي البنات دابا هي هادي غادي نعاود ندخلها الطبقه الثانيه، ندخلها الفريكو حتى المرحله الثالثه والاخيره كيف ما قلت لكم. هنا عندنا نص ديال الليمون، عندنا هنايا 2 معالق ديال النشا ديال النشا، وعندي هنايا 2 ديال السكر فاني. فكيف ما كتشوفوا البنات انا غنكتفي غير بالسكر فاني، فما غاديش ندير فيها السكر، لان حتى الليمون لقيتو دقتو لقيتو بانه حلو. فغادي نكتفي بهاد 2 ديال السكر فاني، هاد الخنجه ديال السكر فاني. غادي نحركو كلشي صافي. غادي نردهم كذلك نفس الطريقه ديال الاول، غنردهم فوق البوطه حتى يغلاو مزيان. الطبقه ديال الفلون بالحليب راه يعني جمدات ليا. غادي نضيف عليها دابا هي الطبقه ديال الليمون كيف ما شفتوا ها هو راه وجد. نفس الطريقه اللي درنا في الاول غادي نديروها حتى في الثاني. بسم الله. هذه الطبقه الاخيره ديالتنا البنات. دابا غادي ندخلها عاوتاني للكونجيلاتور او الثلاجه حتى تبرد. فلا كنتو زربانين بها تدخلوها للكونجيلاتور، كنتو يعني ما زربانينش بها او وجدتوها شويه بكري، غادي تدخلوها غير الثلاجه حتى تعقد وتشد راسها، ومن بعد ان شاء الله نقدمها لكم. هذه ديال الطاغ ديالي اللي حضرت معكم اليوم. كتشوفوا البنات كتجي يعني بثلاث طبقات اللي هي غزاله. انايا هنايا درت شويه ديال الفريز اللي انا طحنته مع شويه السنيده او السيرو ديال الفريز اللي درتها تزوقتو به من الفوق. ممكن تخليوها غير هكذاك حتى هي كتجي زوينه، او تزوقوها باش ما بغيتو. فانا هادشي المتوفر عندي حبيت بان نزينو بها. كنتمنى بانها تنال الاعجاب ديالكم، كنتمنى بانكم تجلسوا في ديوركم وكنطلب السلامه ليا ليكم جميع امتي محمد. نجلسوا ندخلوا شويه للمطبخ، نقراو شويه، نجلسوا مع وليداتنا شويه،
يعني نهرسوا الروتين ديال الحجر الصحي اللي دايرين لينا نهرسوا، فهو من المصلحه ديالتنا ومصلحه وليداتنا ومصلحه ديال الامه الاسلاميه ديالتنا كاملين. كنتمنى بان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. نتلاقى معكم فيديو اخر وبصفه جديده باذن الله.